السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك سعيد، كنتمنى يكون عندكم العيد بالصحة والسلامة. حنايا هنايا اليوم، انتم حتى الغدا ان شاء الله. المهم حنايا تضامنا معاكم، كاع الناس اللي انا كنعرفهم كلهم ما معيدينش، حنا مضامنين معاكم. حنا شرينا غير الدواره وشرينا شوية ديال، راكم عارفين، شوية ديال اللحم، شوية باش ندوزو العيد. المهم وغنقول لكم الاثمنه ديال الدواره بشحال خديناها. خديناها ب 4000 ريال، 20 اورو، 4000 ريال. وكاين اللي خداها غير ب 100 درهم، ب 10 اورو، وكاين اللي خداها ب 15 اورو. واغلى دواره هي ب 20 اورو، 4000 ريال. المهم كنتمنى تكونوا بخير، صحيحتكم لاباس، عيدكم مبارك سعيد عليكم وعلى عائلتكم وعلى كاع الناس اللي كتبغيوهم.